السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا كيفاش كتدخلوا لمنصه جديدة اللي فيها الاسئلة ديال الامتحان. كنجيو كندخلوا ل Google Chrome بحال هكا، كتجي لهنا كندير MTPNET بحال هكا، كدير recherche بهادي بالزرق، كتدخل كتطلع لك هادي اللي فيها système de prise de rendez-vous، كتكليكي عليها. من بعد كنهبط كنجي لهنا اعلان خاص بمنصة بيرمينو. في اطار تنزيل مشروع منصة التعلم عن بعد، تخبركم الوكالة الوطنية للسلامة الطرقية أنه يمكنكم الولوج إلى هذه المنصة عبر الرابط التالي permino.narsa.gov.ma. كتكليكي عليها. هنايا كتجي كتلقى فضاء المترشح، شنو فيه؟ فيه الولوج الى المنصة، فضاء مهني خاص بمؤسسة تعليم السياقه، حيت هما اللي غادي يدخلوا لهنايا البلاصة ديال التسجيل. مؤسسة تعليم السياقه هي اللي كتكلف بهذا الحساب، هي اللي كتفعل الحساب ديالك. اشنو كيديروا؟ كيديروا اسم الدخول، اسم العائلة والشخصي، كيديروا لك ال mot de passe، كلمات المرور، كيديروا رقم البطاقة الوطنية ديالك، وكيديروا الرقم الوطني ديال مؤسسة تعليم السياقه. بعد ما كيفعلوا الحساب ديالك كيعطيوك ال login ديالك. بعد ما السيارة التعليم كتفعل الحساب ديالك كيعطيوك ال login ديالك باش تدخل. كتجي نتايا هنايا فضاء المترشح، كتدخل الولوج الى المنصة، كتكليكي عليها. هنا شنو عندك؟ اسم الدخول وكلمه المرور. بعد ما عطاتك سيارة التعليم ال login ديالك، كتجي لهنايا اسم الدخول كتكتبو هنا، كلمة المرور كتكتبها. كدير تسجيل الدخول بحال هكا، كتدخل هنايا تكوين، تقدم مراحل التكوين. هنا شنو عندكم؟ كتجي هنايا كاين لوحة القيادة، الجدولة الزمنية، كتدخل نتايا لمحاور التكوين كتكليكي عليها. هنا شنو عندك؟ عندك الطريق، محاور التكوين، قواعد السير، السائق، المركبة، المخالفات والعقوبات، المبادئ الأولية في السلامة الطرقية. هنا مثلا كتدخل الطريق بحال هكا، هنا كاين التشوير العمودي، كتدخل ليهم كتقراهم. المهم هادشي مزيان، هادشي في الصالح ديالكم. التشوير العمودي كتقرا القواعد هادو كلهم كتقراهم، كتعاود ترجع، كتجي علامات الخطر او الاسبقيه ها هما، كتبدا تقرا هادشي كامل مزيان. هنايا علامة المنع. ملي كدير هاد المحاور كلهم، ملي كتقراهم وكتفهم القاعدة، كتهبط لتحت كيكون عندك امتحان، كتكليكي عليه. هنايا كتبدا تجاوب. هنا قال لك الطريق غادي الضياق على بعد 200 متر، جاوب واحد على طول 200 متر. هنا نقولوا على طول، كتكليكي على جوج. هنا عندك الوقت، وهنا عندك الوقت المتبقي، كدير موافق. هاد العلامة كتعلمني أن هاد الطريق غادي تكون مقطوعة، الجواب واحد. أني غادي في طريق منحرفة، الجواب زوج. هنا كتبدا تجاوب بحال هكا. هنا منحرف كدير جوج وكتفاليدي. هنا عندك الوقت. مثلا الا بغيتي امتحان تجريبي ها هو راه كاين هنا، كتكليكي عليه بحال هكا، كتكليكي عليه. هنا عندك 40 سؤال الجواب واحد، وعندك 30 ثانية باش تجاوب. 100 متر. 4 مضروبة في 3 كتساوي 12. كتجي كتكليكي على هادي كدير موافق. ندوز دابا، الجواب واحد. هنا كاينين اسئلة مزيانين الصراحة، الا رجعتوا هاد الاسئلة هادو غادي تنجحوا. ملي تبغي مثلا ترجع للمحاور، كتجي كتكليكي على محاور التكوين وكدير هاد المحاور كلهم. ونتمنى هاد الفيديو هذا يعجبكم، وما تنساوش تابوناو معنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.